السلام عليكم. اليوم في هذا الفيديو غادي نشوفوا الامتحان الوطني 2018 الجزائر التمرين رقم 4 هي الدالة. إذن على بركة الله عندنا أولا وثانيا. أولا عطاونا دالة جي، هذه دالة مساعدة، يتلقاو جوج ديال الدوال دالة مساعدة. إذن عندنا واحد ألف، عندنا جي دو إكس يساوي جوج زائد إكس ناقص واحد أو ناقص إكس. شنو طلبوا منا؟ الليميت ديال جي دو إكس عندما يؤول إكس إلى موال لانفيني. إذن الليميت ديال جي دو إكس في موال لانفيني يساوي الليميت موال لانفيني ديال جوج زائد نفرقو هادي إكس أو لناقص إكس ناقص أو لناقص إكس. إذن عندنا هنايا إكس أو لناقص إكس، إكس يؤول إلى موال لانفيني. إذن موال لانفيني هي بليس لانفيني، وهاد إكس هي موال لانفيني. دونك هي في الواقع يمكننا نخليوها هكذا تكون أسهل. إذن هاد الجوج لا تعتبر، إذن غادي ندير هي الليميت ديال إكس ناقص واحد أو لناقص إكس في موال لانفيني. هاد الليميت هادي هي موال لانفيني، هادي هي بلوس لانفيني، دونك هي بلوس لانفيني. وقلنا جوج لا تعتبر، يمكننا نشرحو هنا لأن الليميت ديال إكس ناقص واحد في موال لانفيني هي موال لانفيني، والليميت ديال أو ناقص إكس في موال لانفيني هي موال لانفيني هي بلوس لانفيني. ومن طبيعة الحال موان مع بلوس هي موان، إذن يساوي موان لانفيني. إذن ليميت ديال جي دو إكس في موال لانفيني هي موال لانفيني. عندنا الليميت ديال جوج زائد إكس ناقص واحد أو لناقص إكس في بلوس لانفيني. إذن هذه هي بلوس لانفيني وهذه هي صفر. وحنا غادي نديرو هي الليميت ديال جوج زائد إكس أو لناقص إكس ناقص أو لناقص إكس. حنا تنعرفو إكس يؤول إلى بلوس لانفيني، دونك هادي أو ناقص في لانفيني، دونك هي أو لناقص لانفيني، هادي هي زيرو وهادي هي بلوس لانفيني. بمعنى كنا نكتبوها هي الليميت بلوس لانفيني ديال جوج زائد إكس على أو دي إكس ناقص واحد على أو دي إكس بلوس لانفيني. عندنا هادي هنا علاقة مرجعية، داك النهاية المرجعية، الليميت ديال إكس على أو لإكس يساوي الليميت ديال واحد على أو لإكس عندما يؤول إكس إلى بلوس لانفيني، إكس يؤول إلى بلوس لانفيني هي صفر. شنو تبقى لي؟ هي جوج. يعني
يعني الليميت ديال جي دو اكس بلوس لانفيني هي 2. شنو طلبوا منا؟ ادرس تغيرات جي ثم ضع جدول تغيرات إذا غادي نجيو نحسبو جي بريم لي إكس. شنو هي؟ هي جوج زائد إكس ناقص واحد لي ناقص إكس بريم ديريفيت جوج هي صفر، وهنا بقات لنا أو في هي أو بريم في زائد في بريم أو. دونك الديريفيت هذه هي واحد في أو لي ناقص إكس زائد إكس ناقص واحد في ديريفيت هذه. وش هي الديريفيت ديالها؟ هي ناقص أو لي ناقص إكس. إذن هاد الزائد نديرو له ناقص ونديرو هنا أو ناقص إكس. إذن اللي غادي تعطينا هي أو لي ناقص إكس، يمكننا نعملو بأو لي ناقص إكس غتعطينا واحد ناقص إكس زائد واحد أو لي ناقص إكس. هي جوج ناقص إكس أو لي ناقص إكس. إذن جي بريم لي إكس هي هذه. نمحيو دابا السؤال المطلوب منا هو أدرس تغيرات جي ثم ضع جدول تغيراتها. السؤال يعني في ورقة الامتحان أدرس اتجاه تغير الدالة جي ثم شكل جدول تغيراتها على أي. غادي نشوفو عندنا هنايا جي بريم وعندنا هنايا جي دو إكس. تنلاحظوا بأن جي بريم تنعدي في 2، دونك ها هي 2. إشارة على اليمين وإشارة معاكسة لأ على اليسار. إذا الدالة جي تكون تزايدية وتناقصية. الملء الجدول من نهاية عند المحدات عندنا الليميت عندما يؤول إكس إلى بلس لانفيني هي 2، والليميت عندما يؤول إكس إلى موان لانفيني هي موان لانفيني. والصورة ديال 2 هي جي ديال 2 يساوي 2 زائد 2 لناقص 1 أو لناقص 2 يساوي 2 زائد أو لناقص 2. بغيتو تخليوها هكذا خليوها، بغيتيو تكتبو 2 زائد 1 على أو أس 2 اللي هي وحدو المقام جوج أو أس 2 زائد 1 على أو أس 2. إذن جي ديال 2 هو هذا عدد موجب اللي هو جوج أو أس 2 زائد 1 على أو أس 2. دونك الجدول ديال التغيرات هو هذا. دابا هذا السؤال باء. عندنا سؤال جيم.
بين أن المعادلة جي دو إكس يساوي صفر تقبل حلا وحيدا ألفا، حيث ألفا أكبر قطعا من ناقص 0.38 صغر من ناقص 0.37، ثم استنتج إشارة جي دو إكس على واخا هاد ألفا عندنا مثلا ألفا هو هذا الموقع ديالها، ستعطينا هنايا صفر. إذا بطبيعة الحال غادي يكون تزايد موجبة. إذا بين أن المعادلة، هذه المعادلة جي دو إكس يساوي صفر تقبل حلا وحيدا ألفا، حيث ألفا هذا هنا مبهر القيم الوسطية. شنو تنلاحظوا هنايا؟ تنلاحظوا بأن جي تزايدية قطعا على المجال ناقص لا نهاية، لدينا ناقص لا نهاية 2، لدينا جي دالة راتبة قطعا أو تزايدية قطعا. قبل التزايدية راه متصلة، بطبيعة الحال راه متصلة على ار، دالة متصلة وتزايدية قطعا على ناقص لا نهاية 2. إذا هنا غادي نشوفوا الصورة ديال جي ديال ناقص 0.38 والجي ديال ناقص 0.37. إذا من بعد غادي نشوفوا الإشارة، نحسب ثم إشارة جي ديال ناقص 0.38 في جي ديال ناقص 0.37. هنا إلا كان عندكم من آلة حاسبات يمكن لكم تحسبوا داك الجي ديال، يعني غتعطينا هنايا ناقص 0.018 تقريبا، ناقص 0.018 والجي ديال ناقص 0. هذا هي 0.037 هي 0.016. لدينا الجداء أصغر من صفر. إذا عندنا جي متصلة وتزايدية قطعا، و جي ديال ناقص 0.38 في جي ديال ناقص 0.37 أصغر من صفر حسب مبرهنات القيم الوسطية. فإن المعادلة جي دو إكس يساوي صفر تقبل حلا وحيدا ألفا، بحيث
ألفا أكبر من صفر ناقص 0.38 وأصغر من ناقص 0.37. دابا بقالنا نستنتجو الإشارة ديال جي دو إكس. دابا بقالنا في السؤال جيم استنتج إشارة جي دو إكس على ار. هاد الدالة المساعدة راها خصكم تردوا لها البال مزيان، لأن دابا هاد جي دو إكس في هاد الجدول راها سالبة من ناقص لا نهاية حتى تتنعدم هنا، يعني في ألفا. إذا سالبة على المجال ناقص لا نهاية ألفا، وموجبة على المجال ألفا زائد لا نهاية. علاش؟ لأن هي موجبة هنا وموجبة هنا. إذا شنو غادي نديرو هنايا؟ حسب الجدول جانبه جي دو إكس أصغر من أو يساوي صفر على المجال ناقص لا نهاية ألفا، و جي دو إكس أكبر من يساوي صفر على المجال ألفا زائد لا نهاية. ردوا البال، ما تبقاش تخلط لكم الدالة المساعدة مع الدالة اف اللي حنا غادي ندرسوها إن شاء الله في الفيديو اللي جاي. دابا هنا هاد الجي غادي يكون عندها علاقة باف بريم على أين؟ هاد الجي راه سالبة ناقص لا نهاية القاعدة حتى تلحق تنعدم، من بعد تولي موجبة تلحق لهاد القيمة قصوى، عاود تهبط الاثنان. حنا بالنسبة لنا اللي تيهمنا هو أنها هي موجبة هنا وموجبة هنا، بمعنى أن الدالة جي سالبة من ناقص حتى ألفا، ومن ألفا لجوج مع من جوج لبلس انفيني هي موجبة. هادو هما دراسات الإشارة ديال جي دو إكس.